درسنا اليوم أيها الأصدقاء هو كيف نحفظ الورقة الأولى من هذا الملف كامتداد PDF. نحن لدينا مجلد موجود في الدوكومنت، يحتوي هذا المجلد كان على ملف PDF، لكن نحن اليوم ضمن ملف إكسل اسمه 188 نطلب من هذا الملف الإكسل أن يأخذ الورقة الأولى منه والورقة الفعالة ويحولها إلى ملف PDF. هذا التنفيذ نرى أنه تم إنشاء ملف جديد PDF يحتوي على ما تحتويه الورقة الأولى. الورقة الأولى لدينا تحتوي على هذه البيانات. نطلب عملية تنفيذ ونرى أنه تم تحويل إلى ملف PDF. هذا السطر مهم جدا لأنه في كثير من الأمور وفي كثير من الحالات نطلب إرسال ورقة إكسل معينة كامتداد PDF. شكرا لمتابعتكم. معكم المبرمج جورج جوزيف قصر. المعلومات مهمة، أرجو أن ننشرها لكي تزيد الفائدة على الجميع. نلتقي غدا بإذن الله.